اوعك واحد من على التليفون يصطادك، من على الشارع يصطادك، اوعك هذا الرجل حاطب ليل وساعي فساد، يلي بده اياكي بيروح بدق على باب ابوك وامك. اما اوعك واحد يبعث لك على الفيسبوك، والله لو بيقول لك هو شيخ مشايخ الدنيا، هو اكذب واحد، كذاب افاك شرير، بده اياكي يروح يدق على باب ابوك. ما معقول. قال والله شو، طلب صداقة أو دخل مع صديق رفيقه ما بعرف، صار صديقي وعم يبعث لي إعجابات وما إعجابات، وأعجبني كلامه وأعجبتني مواقفه. يلي بده إياكي بيروح بدق على باب بيت أهلك، هذا شريف. أما كل واحد بيتخذ غير هذا الطريق، سامحوني يا شباب، هي مو طريقنا، لا بدقدقة التليفونات ولا برسائل SMS ولا بلقاء بالكافيتيريا تبع الجامعة. بنتنا ما بتتاخذ من كافيتيريا